مع الله في القلب لما انكسر، مع الله في الدمع لما انهمر، مع الله في التوب رغم الهوى، مع الله في الذنب لما استتر، مع الله في الروح فوق السماء، مع الله في الجسم لما عثر. ينادي يناجي أيا خالقي، عثرت زللت فأين المفر. مع الله في نسمات الصباح، وعند المساء في ظلال القمر، مع الله في يقظة في البكور، مع الله في النوم بعد السهر، مع الله فجرا، مع الله ظهرا، مع الله عصرا وعند السحر، مع الله سرا، مع الله جهرا، وحين نجد وحين السمر، مع الله عند رجوع الغريب ولقيا الأحبة بعد السفر، مع الله في عبرة النادمين، مع الله في العبرات الأخر، تبوح وتخبر عن سرها، وفي طهرها يستحم القمر، مع الله قبل انبثاق الحياة وبعد الممات وتحت الحفر، مع الله حين نجوز الصراط، نعوذ به من سقر، مع الله في سدرة المنتهى، مع الله حين يطيب النظر.